مرحبا بكم خواتاتي في قناة نونا فاشن، ان شاء الله تكونوا باحسن حال. خواتاتي اليوم جبت لكم احدث موديلات لصنادل الصيف لعام 2025، موديلات بزاف هايلين، نتمنى ينالوا اعجابكم. احدث موديلات صنادل لعام 2025 يهبلوا خواتاتي، نتمنى ينالوا اعجابكم. موديلات راقية روعه. شوفوا هذا الموديل اللي جاي في ال noir شحال باهي، يهبلوا خواتاتي هذو الموديلات، نتمنى ينالوا اعجابكم. احدث موديلات صنادل. شوفوا هذا اللي جاي في الاصفر ثاني يهبل، باهيين بزاف خواتاتي هذو الموديلات تاع صنادل، classe وانيقين. شوفوا ثاني هذا الموديل روعة، يهبلوا خواتاتي هذو صنادل. شوفوا هذا الموديل ثاني شحال باهي بالخيوط البنات. شوفوا هذا الموديل ثاني خواتاتي باهي بزاف، هايلين خواتاتي هذو الصنادل. احدث موديلات لعام 2025، نتمنى ينالوا اعجابكم. من هذا الموديل ثاني باهي، يطبع الرجل ثاني. خواتاتي شاهدوا الفيديو للاخير، نتمنى هذو الموديلات تاع الصنادل ينالوا اعجابكم. واذا اعجبكم الفيديو اعملوا اعجاب واشتركوا في القناة ليصلكم كل جديد، ونتمنى لكم فرجة ممتعة، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله.